He told the guy, he said, when you want to succeed as bad as you want to breathe, then you'll be successful. هذا هو ال contacteur، c'est la partie électrique، فيها 4 pins، فيها 4 pins، 1 2 3 4. وهنا c'est le poussoir باش يدرك la pédale تاع l'embrayage، يدرك عليه. غادي نسيو نفركتوه فيه. من نجو نحلو غادي تلقاو ressort، غادي تلقاو هاد la pièce، وهذا باش ينقلع il faut تسيرو غاية وينقلع. ها voilà، ومن الداخل وهذا le cache تاعهم تاع ال contacteur. خلينا من هذه la fiche. نروحو les pins. شاف فيه 4 pins، 1 2 3 et 4. هذا يتريليا مع هذا وهذا يتريليا مع هذا. هنا يجيو تحت تقريبا la majorité. علاش يخسروا؟ هنا في ال contact، هنا في ال contact يا يتوسخوا يا tellement l'étincelle بزاف، توقع فيها مادة سوداء، على بها le contact يوقع فيها un mauvais contact. كما راكم تشوفوا هنايا، هذا هو يصرى هنا le contact، يصرى هنا ال contact. حنا شنو نسيو نديرو؟ حنا نسيو نقو هاد la partie، هاد la partie نسيو نقوها papier à verre ولا، ونزيدو نسيو نقو la deuxième partie. صاي خوتي، ça veut dire هذا ال contact يتوشي مع هذا. كيفاش يفونكسيوني هذا ال contacteur؟ نعاودو نرجعو كيما كان. نعاودو نرجعو كيما كان. صاي خوتي، نسيو نبلاصو هذا ال ressort، شوفوا خوتي كيخدم. انت مي تدرك على ال pédale de frein، pédale d'embrayage، ها شا يصرى. contact الاول on والزاوج off. une fois تزيد تدرك العكس، هاي صاي. شتو خوتي كيخدم، ندركو يحل. هاي صاي، شتو هنا contact 1، contact 2، contact 1، contact 2. فال pédale فيها contact off on، c'est-à-dire لا الدارة الكهربائية الأولى محلولة الزوجة مفتوحة، وإلا هذه مفتوحة الزوجة محلولة. صاي، ها خدمته، c'est facile. ال contacteur ما يخسرش، le contacteur ما يخسرش. ماشي ما فيش une pièce électrique ولا تقول باللي خسر. هذا ما يخسرش جماعه، هذا ما يخسرش. هذا un petit nettoyage. وين يصرى ال contact؟ هنا وين يصرى le contact، راني وريت لكم وين يصرى le contact. هنا nettoyer غايه، هنا nettoyer غايه. هذا مكان شوية WD 40 ولا dégripant ولا امسح شوية papier à verre هادو les surfaces. Je pense que راه يتبان لكم خوتي هذيك les surfaces. هاد ال surface نقوها très bien، هاد ال surface نقوها très bien. ال contacteur يعاود يولي يخدم كيما كان، ال contacteur يعاود يولي يخدم كيما كان. ها première position، ها deuxième position. ها première position، ها deuxième position، première position. هاكا راه في première position، ça veut dire راه قايل l'auto باللي ما راكش embrayé. Ça y est، ال contacteur اللي راه ملهيه، اللي راه مبلع، راه يقول لل mémoire باللي ما راكش دارك على l'embrayage. Une fois تدرك على l'embrayage، une fois تدرك على l'embrayage، هاكا راه يقول هاكا ما راكش دارك، هاكا راه ال pédale d'embrayage راهي طالعه. Ça veut dire côté droit، ال contacteur تاع côté droit راه مبلع وال côté gauche راه محلول. هنا ي indiquer لل mémoire باللي كراعك ما راهيش فوق l'embrayage. Une fois تعبس على l'embrayage ينقلبو، راكم تشوفوا هاكا ما راكش عافس، وهاكا راك عافس، هاكا ما راكش عافس. Une fois تعفس ينقلبوا les contacteurs، les contacteurs ينقلبوا، هذاك يفتح والاخر يتغلق. هنا يمد le signal ال calculateur باللي كراعك راهي في l'embrayage. Une fois تطلق كراعك من l'embrayage يعاود يولي كيما كان، الاخرى off وهذه on. صاي فهمتوا خوتي؟ خدمته بشي حاجه. ها 1 2 1 2، هنا راك راخف، راك دارك على l'embrayage، راك راخف على l'embrayage، كراعك ما راهيش فوق l'embrayage، كراعك راهي فوق l'embrayage. خدمته vrai سهله. نقو هادو les deux، نقوهم. هذا c'est un contacteur، ça veut dire فيه deux contacteurs، فيه 4 pins، 1 2 3 4. هذا le pin هذا يخدم مع هذا le pin، ça y est، وهذا le pin يخدم مع هذا le pin. هذا يقول باللي كراعك، هذا c'est un signal لل mémoire باللي ال pédale راهي طالعه، ال pédale d'embrayage راهي طالعه، وهذا le signal باش يقول باللي ال pédale تاع l'embrayage راهي مدروكه. هذا ما كان، هذا يدي غير signal ويجيب signal، هذا ما كان، ما فيهش حاجه كبيره. Ça y est خوتي، ال contacteur d'embrayage ما فيهش حاجه كبيره. Un petit nettoyage فيه هادو les bouts، وراك سلكت ال contacteur تاعك بلا ما تخسر بلا ما والو. باش نعاودو نرجعوه شنو نديرو؟ تبعوني مليح. هادي تجي هنايا، هاي هنا نرجعو هذا هاك، نخلوها à côté، نجيبو هادي la grise، هادي بلاستيك، هاد tube تاع بلاستيك نسيو باش نعاودو نرجعوه كيما كان، يدخل حتى لتحت. تجي هنايا تبلاصي هذا ال marron، غادي يجيكم على هذا ال marron c'est quoi، نزيرو شويه، هيا لا نعاودو نرجعوه ونقلبو هذا le bout تاعنا مع البيضه. راه كاين طريقه، راه كاين طريقه خوتي، نحطوه نسيرو، c'est bon. هو contacteur تاعنا، ها 1 2 1 2، سمعوا دروك راه خدام صح. نجيو لهذا ال marron c'est quoi، هذا ال marron c'est quoi غادي نسيو ندخلوه، on sait jamais، tellement دريك تاع l'embrayage chaque jour chaque jour chaque jour chaque jour، شي يصرا هنا، شي يصرا. دقيقة خوتي، tellement l'embrayage يدرك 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 يدرك، هنا شي يصرا، هادي تهود. لا كان العام اللي فات كان l'embrayage لاصق، من يهود l'embrayage يجي هنا. Ça veut dire une fois تدرك كاين une distance خاويه ما بين l'embrayage وال contacteur. تخيلوا هذا هو l'embrayage، تخيلوا هذا هو l'embrayage وهذا هو ال contacteur. باش تجي تدرك كاين مسافه، هذيك المسافه باش نكتلوها، هذا نعاودو نروتيروه للفوق، نجبدوه باليد parce que شويه قاصح، نجبدوه باليد حتى نطيحوه في الاخر. انا غادي نسيي parce que شويه قاصح، سمعوا. ها ولا طلع. Par exemple هذا هو l'embrayage، ها ولا طلع. Ça y est، نطيحوه على حساب ال pédale باش يخدم معاه. ها خوتي، هذا بالوقت يهود، هذا بالوقت يهود tellement. ها وكان نضركو عليه غير à peine يهود. شفتوه شنو يدير؟ L'embrayage، ال pédale d'embrayage توقع فيها une distance ما بين ال contacteur و l'embrayage. حنا باش نريكوبيرو هذه la distance، c'est quoi؟ هذا نعاودو نجبدوه. شي يصرا؟ يعاود يولي contacteur à zéro، يتوشي مع la pédale d'embrayage، ça veut dire يولي يخدم خدمته. Ça y est خوتي، شفتو؟ Des fois يقول لك، des fois سموه لي في السكانر يخرج لكم pédale d'embrayage، شغل problème pédale d'embrayage. هي ما كان لا problème في ال pédale d'embrayage، هادي هودت، هادي tellement دريك هودت ولا ما ولاش يتوشيه. C'est pour ça يقول لك problème d'embrayage. اش دير؟ تقلعه، عاود حله، عاود طيحه juste à juste مع ال pédale d'embrayage، ماشي حاجة كبيره. عاود طيحه juste à juste مع ال pédale d'embrayage باش يولي une fois تدرك عليك كراعك غير تحطها فوق l'embrayage يعطيه la main. Ça y est خوتي، une fois تك، c'est bon. هي تقريبا la même chose مع ال contacteur de frein، contacteur de frein، parce que نفرينو بزاف. من نفرينو بزاف هاد la partie تهود. شنديرو حنا؟ نعاودو نطلعوها. ماشي والله ما compliqué. هذا ال contacteur ماشي كاع compliqué، فيه ربعه تاع les pins، هذوك les pins يتنقوا غاية الغايه. نطلعوه هذا، نطلعوه ال maximum حتى يتوشي في ال pédale. السلام عليكم ورحمة الله. Ça y est، هذا مكان. ان شاء الله تكونوا استفاديتوا خوتي، وان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.